السلام عليكم مشاهدين ديالي العزاز، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده ان شاء الله. واش تمنيتو؟ نهاركم مبروك. اليوم جيت بغيت نشارك معكم واحد الرحله، يعني واحد الرحله الى رن باش نقضي شي وراق ان شاء الله. طلبوا معايا التسهيلات يا رب العالمين. يلا دابا كاين الشتا، باقي نصور لكم انا قبل ما نطلع. Mesdames, Messieurs, bonjour et bienvenue aux voyageurs nous ayant rejoints à bord de ce train en destination du Mans et de Rennes. Nous vous rappelons que le train situé à l'avant est à destination du Mans et desservira les gares de Sablé et Le Mans son terminus. Le train situé à l'arrière est à destination de Rennes et desservira les gares de Sablé, Laval, Vitré et Rennes son terminus. Notre TER va se séparer en deux en gare de Sablé-sur-Sarthe. Assurez-vous que votre emplacement corresponde à votre destination. Mesdames, Messieurs, nous vous souhaitons un agréable voyage. الناس كانت تتعلم الركاب باش يوجدوا حوايجهم هذاك الشيء، الباكاج ديالهم وكلشي. وطلبوا معايا البنات الله يجيب السهله والتيسير، يبداو الغرض ديالي الاوراق ديالي. كانت خاصتني واحد لاكارت نجددها ديال المغرب، الى كتاب كاين شي سفر ولا غادي نحتاجها في المغرب ولا بغيت نمشي نجددها ران عندنا هنايا. غنمشي حتى لران 2 سوايع ديال الطريق، 2 سوايع ونص، 2 سوايع في الترام، 2 سوايع حتى 2 سوايع ونص. ايوا طلبوا معايا البنات التيسير والله يجيب السهله والتيسير الجميعي كاع اللي كيتمنى شي حاجه ولا يقدر الغرض ديالو. وبغيت نشارك معكم هذا السفر هذا المفاجئ اللي جاني مفاجاه في اخر لحظه. لقيت الورق خاصني، وخليكم معايا البنات تمنظروا معايا شوش بعيد. كاينش بزاف من الناس، دواء سفيات الهدوء، كاينش بزاف الناس. خليكم معايا البنات تابعوني.
بزاف د الناس، الدعوه ساكته، الهدوء البنات زوين هذا الشيء، الهدوء ما كاينش بزاف ديال عباد الله، الدعوه ساكته. شوفوا المناظر الخلابه، مناظر زوينه. البنات ديما نوصيكم ما ديروش بحالي انا، وجدت ورقيه كاملين، لقيت خاصتني لاكارت ديال المغرب كما كتعرفوا، راه كيطلبوا الورقه ديال لاكارت ناسيونال ديال المغرب في المطار. ايوا دابا خصكم توجدوا حوايجكم كاملين البنات، ديما تفقدوا الورق ديالكم. انا عندي كل شيء هو هذاك، غير لاكارت ديال المغرب اللي ما شفتهاش في اخر لحظه. عاد بانت ليا سالات هذه شهر 3 مارس اللي سالات ليا وما رديت لها الخبر. البنات اللي بغا يسافر يوجدوا اوراقه بكري قبل ما يدير شي حاجه، مديروش بحالي انا دلهيت ونسيت الوراق. ايوا ان شاء الله خليكم معايا تنوصل ان شاء الله للقنصله، تبقوا معايا ان شاء الله، نكمل معكم. Garderai Sable-sur-Sarthe. Nous vous rappelons que notre terre va se séparer en deux. Le train situé à l'avant sera à destination du Mans et le train situé à l'arrière sera à destination de Rennes et desservira les gares de Laval, Vitré et Rennes son terminus. Une fois l'arrêt effectué, notre TER à destination du Mans avancera de quelques mètres. Veuillez rester vigilant lors de cette manœuvre. Mesdames, Messieurs, lors de votre descente, prenez garde à l'intervalle entre le marchepied et le quai et veillez à ne rien oublier à votre place. Nous vous rappelons également que le port du masque est obligatoire à bord de notre train, en gare et sur les quais recouvrant le nez et le menton. Mesdames, Messieurs, nous vous souhaitons une agréable journée. البنات البلاصه سميتها اول محطه نوصلوا لرين، سميتها صابلي. هو اللي غادي ينزل هنا واللي غادي يركب من هنا، اللي غادي ينزل في صابلي غادي ينزل، واللي غادي يركب هنا من صابلي باش يمشي سوا نونت سوا سميتو لومون ولا عادران، غادي يركبوا شي ناس. دابا كاين اللي غادي ينزل وكاين اللي غادي يركب من هنا في هاد المحطه هادي. حنا باقيين شوفوا البنات ليفاج القر، مناظر زوينه خضراء. شوفوا بغيت نشارك معكم السفر ديالي من A حتى لZ. سمحوا لي الا طولت عليكم، راه كاين المشاهدين ديالو قالك شاركينا معاك السفر ديالك، قلت لهم ان شاء الله الى كتاب. ودابا راني كنشاركها معكم السفر ديالي، خليكم مع ما تمشوش بعيد البنات. وصلنا لصابلي، محطة سميتها صابلي. ها هي واحد شوية غادي يوقف. كاينة شتا البنات، كاينة شتا تبارك الله، شتا كاينة شتا. شتا البنات. غادي يركبوا الناس. الى البنات اللي جات هذا الفيديو طويل غادي نديرو على جزئين، ديال الجزء الاول والجزء الثاني في الفيديو القادم ان شاء الله. الى جاكم طويل خليكم معايا. شتا البنات.
طيبة الدنيا. شتا Il faut servir à Laval, Vitré et Rennes contamineux. Pour des raisons techniques normales et prévues, notre train restera stationné encore 6 minutes environ et partira à 8h57 comme prévu. كاتبة لكم هنا سميتها صابلي، المحطة اللي نزلنا فيها كنمشي نزلنا غير يحبس فيها ضد الناس يركب الناس. صابلي المحطة الأولى اللي نزلنا فيها اللي حبسنا فيها بخير نكملو السفر ديالنا مازال. خليكم معنا شوفو البنات. شتا. Mesdames et messieurs, le départ de notre train est imminent. Prenez garde à fermeture des portes. Attention au départ. دابا غادي يمشي الدران غادي يكمل الرحلة ديالو. غادي أول محطة اللي يركبوا منها الناس ونزلوا ولا كيركبوا محطة. بقالنا 2 محطات غنوصلوا إن شاء الله. طلبوا معايا نوصل بخير وعلى خير إن شاء الله، ونقضي الغرض ونرجع بخير وعلى خير يا ربي. دعوة البعيد مستجابة، دعوة يقولك دعوة عند نزول المطر مستجابة إن شاء الله. واشتكينا خليكم معنا. والبنات الدران غادي يكمل الرحلة ديالو. نزيدو المحطة الثانية إن شاء الله. وشتا خباطة تبارك الله تبارك الله تبارك الله. خليكم معايا شوفو المناظر ديال الشتا. ودابا الدران غيتحرك دابا نكملو الرحلة ديالنا إن شاء الله. ندعو معنا التيسير يا رب العالمين. دعو معنا خواتاتي، دعو معنا مشاهدين ديالي الأعزاء، دعو معنا التيسير يا رب ونقد الأعراض ونرجع بخير وعلى خير إن شاء الله. راه ماشي بعيد البنات، واحد قريب 2 سوايع من المدينة اللي أنا فيها حتى المدينة اللي غنمشي ليها 2 سوايع. هي محطة صابلي سميتها صابلي هادي. صراحة أنا غير كنوزع اللي مكنوقفش هنايا، مكاينش محطة عاد ننزل المحطة الثانية والثالثة. شوفوا تبارك الله على الشتا. أنا البنات راه الفيديو غادي يجي طويل معليش، بغيت نشارك معكم كلشي حتى نوصل تقريبا كونسيلا المغرب. نقضي شي غلط شي ورق. خليكم معنا مش بعيد. شوفوا المناظر، سالوا معايا اللي جالسة في الدار اللي ما خداماش هو غير في الدار سالوا معايا. خليكم معايا. شتا تبارك الله. شتا. Mesdames et messieurs, la région Pays de la Loire est située et l'air. Faites la bienvenue aux voyageurs. Nous ayons rejoint vers 2 trains à destination de Rennes. Notre terminus. On rappelle, notre train desservira les gares de Laval et Rennes terminus. Chères personnes n'ayant pas acheté opération de contrôle. Vous avez des informations commerciales, n'hésitez pas à m'interpeller lors de mon passage. Mesdames et messieurs, je vous souhaite un agréable voyage. مدينة سميتها لافال. المحطة الثانية قالت لنا المحطة الثالثة إن شاء الله. نوصلوا بخير وعلى خير. دعوا معنا البنات المشاهدين ديالي، يخليكم لينا إن شاء الله، يحفظكم يرعاكم ويعطيكم كما نتمناو إن شاء الله. دعوا معنا في هاد العواشر هادي. هاي الشميشة هنا في لافال. جهة أخرى كان الشتا كاين الشميشة كما كتشوفوا. وصلنا مدينة لافال. الجو هذا زوين شوية، بدا تحسن الجو كيبان لكم. دير لكم شوية إضاءة.
شوية الجو زوين هنا كاين الشتا لافال لافال. يا ربي جيب السهلة والتيسير يا ربي. الواحد باش كيتمنى شي حاجة ربي يقدر له الغرض ديالو ان شاء الله يا ربي. دعوا معانا هاد الغربة، دعوا معانا دعوا معانا. شوفوا الطريق بعيدة شوية، وصلنا لابغا المحطة الثانية. نشارك معكم البنات هاد السفر مفاجئ. الله معاكم كما كتشوفوا الناس اللي غادي يركبوا، كاين اللي غادي ينزل كاين اللي غادي يركب كما كتشوفوا. نحاول نصور لكم شوية القرب. البنات دعوة خاوية سكاتها. كاين تران اخر هي لافال الا كتبان لكم مكتوبة لافال، هي بعيدة عليا لافال. نحاول نشوف كاين لافال هنا. الناس كيطلعو دابا فوق النص، كيطلعو الناس هنا. هذا لي كونترولور هذا خليكم معايا حتى نمشيو نبقى المحطة الثالثة ان شاء الله حتى نوصل للرين. بقاو معايا دابا بدا يتحرك صافي. بقات المحطة الثالثة ان شاء الله بإذن الله. خليكم معايا متمشوش بعيد، بغيت نخرجكم معايا تسافروا معايا، ولا سافرش سافر معايا اليوم ان شاء الله. كي كتشوفوا التران صافي يتحرك، غادي نمشيو لنا المحطة الثالثة ان شاء الله مع ديك 10 بإذن الله. وعاد نشد الطاكسي ونشارك معكم كلشي. هو البنات مشيو رانا هادي وصلنا سميتها المحطة فيتخي، هي باقي مازال فيتخي سميتها. وصلنا غادي نركبو لها الناس. المحطة سميتها فيتخي. كما كتشوفوا الجو مغيم مغيم مغيم. الدعوة مغيمة. مناظر أنا لتحت هنا دابا، والله ولات الفوق القنطرة. نطول عليكم الفيديو معليش البنات، غير صبروا معايا. راه نحاول نختصر، نحاول قلنا غير الناس مشيت بكري، نحاول نختصر معاكم، نشد لكم لقطة شوية من لقطة من هنا شوية من هنا شوية من هنا. بغيت نشارك معكم إلى ما نوصل للمدينة ديالي مثلا. ورانا المحطة ديالنا سميتها فيتخي. شوفوا مكتوبة فيتخي المحطة معايا. هي فاتت فيتخي، فاتت مكتوبة والله كاع سميتو فيتخي محطة. كانت دايزة مكتوبة لهي. نحاول نشوف شنو كاين. هيا بلاصة 2005 اللي كتبان ليكم فيتخي فيتخي كاينة. شوف ديريكسيون، هاي ديريكسيون رن مكتوبة ديريكسيون رن اتجاه رن. يعني بقاتنا المحطة الثالثة الرابعة. هاي ديريكسيون رن اللي كتبان ليكم. الناس كيركبوا الناس هنايا.
الناس كيركبوها. Non, c'est moi qui reste sur les fauteuils. يتحرك صافي، هو يتحرك دابا. هذه المدينة شوف يشوف المية، قبل الكونترول بغا يشوف المية، وريت له المية، يعني بغينا نشوفو المية. الكونترول كيدوز عليهم كاملين، كيدوز عليهم إلا كيبان لكم، كيبان إلا كيبان هو كيدوز عليهم الكونترول. ايوا نرجعو للبيت ديالنا. كيف معايا البنات، هذا تحرك الدرع صافي، بقات اللحظة التالية ديال وهذا البنات. هنا قررنا ننزلو في فرن، غادي نضطر نوقف معكم الفيديو هنا حتى ندير لكم الجزء الثاني في الفيديو القادم ان شاء الله. هذا طويل ما يبغيوش نصور لكم في القنصلة. غادي نقول لكم هنا قربنا ننزلو دابا، هي قربنا فران. غادي نرجع لكم بعد ما ندخل وندير الورق ديالي وكلشي، وفي الرجوع ان شاء الله غادي ندير لكم في الفيديو الثاني، الجزء الثاني ديال هذا الفيديو هذه ديال هذا السفر هذا، باش نشرح لكم كاع شي قالوا لي في القنصله ان شاء الله. اللي بغى شي معلومه غادي نشاركها معكم ان شاء الله باذن الله. ودابا راه قربنا ننزلو، ما بقيش بزاف. نقول لكم مع السلامه حتى الرجوع ان شاء الله، ونشارك معكم كاع المعلومات ان شاء الله اللي غادي نديروها. دابا الناس غادي ينزلوا دابا، هيا وصلنا. السلامة ان شاء الله، الحمد لله. Mesdames, Messieurs, notre train Pays de la Loire arrive en gare de Rennes. Terminus du train. En train, tous responsables. Avant de descendre, assurez-vous d'emporter toutes vos affaires personnelles et merci de ne laisser aucun déchet à votre place. Nous vous remercions de conserver votre masque à bord, sur le quai et en gare. Nous espérons que vous avez effectué un agréable voyage et vous souhaitons une bonne fin de journée. يلا مع السلامة البنات حتى الرجوع ان شاء الله، ونشارك معكم تتمة الفيديو ان شاء الله باذن الله. يلا مع السلامة حتى الرجوع، ادعوا معايا. مع السلامة.